من اليوم ما تزيدوش تشريو الكاستيل من برا، على بالي الجزائريين كامل يحبوه. ارواحوا مالا نديرو 12 قطعه في رمشة عين. راح نستعمل هذا الكاس المشهور للقياسات، وراح ناخذ 5 بياض بيض، يعني كاس غير زوج صباع. نفرغو ونزيد رشه ملح ونطلعوه حتى يبيض. بعدها راح نزيد كاس سكر، نفرغو كامل على ضربه ونكمل نطلع على اقصى درجه لمدة 10 دقائق حتى يتماسك كيما هكا. هنايا نزيد زوج كيسان كاوكاو محمص ومرحي ونخلط غير بالعقل من التحت للفوق باش ما يطيحش البيض. ومن بعد نزيد نص كاس فرينه مع la vanille ونكمل نخلط من تحت للفوق بالعقل. ومن بعد نفرغوه في بلاتو اللي كنت درت له papier cuisson وندخلو يطيب على 180 درجه لمدة 10 دقائق. وللكريمه نخلط 150 غرام زبدة طرية مع مغرف صغيرة قهوة سريعة الذوبان، la vanille، نص كاس سكر ناعم مع ربع كاس زيت، ونزيد عليهم زوج مغارف كبار من الكرانشي تاع غوستو بذوق الكراميل، ونطلع كلش مليح حتى نتحصل على واحد الكريمة بزاف بنينه. نرجع للبسكويت تاعي، نحي الحواف ونقسمه على قسمين متساويين. نحط الكريمة ومن بعد نزيد الطبقة الثانية ونزيد الكريمة، والحواف اللي كنت نحيتهم نفتتهم ونرشهم من فوق. نزيد رشه كاوكاو ورشه sucre glace، نخليه يبرد شوية ونقطع، وراح نتحصل على 12 حبه كاستيل بزاف بنين واقتصادي. لازم تسجلي الوصفة باش تجربيها، وهذا ما كان.